الشعب؟ وين الشعب السوداني؟ السلام عليكم. زي كل سنة الخريف مغرق الخرطوم، مغرق الولايات، وما في أي ردة فعل من المسؤولين، وما في أي ردة فعل من أي جهة في الحكومة. السنة دي الخريف كالعادة فاجأ الحكومة اللي فاتت، والعادة يفاجأ الحكومة دي. بنتكلم وين؟ المنظر ده قدامك من وسط الخرطوم، يعني بيتكلم عن مول عفراء، بيتكلم عن عمارة الذهب، بيتكلم عن الوزارات، بيتكلم عن المناطق الحيوية وهي تغرها المياه. ما في تصريف. كل سنة المشكلة هي نفس المشكلة، ما في وجود لحلول جذرية لهذه المشكلة. وزي ما شايفين قدامكم انه يا اخي البلد غرقانة رسمي في المطرتين الفاتوا دي. الحالة دي مطرتين يا حكومة، دي مطرتين. يعني بنلاحظ انه كمية بتاعت موية وكمية بتاعت مصارف مسدودة وكمية بتاعت عدم حلول حاصلة من الحكومة. وربنا غايته يلطف، وان شاء الله امطار خير وبركة زي زي ما عارفين. يعني ان شاء الله يا رب يا اخي. نحن يا اخواننا ما عملنا اي شيء. وهنا المناظر بتاعت الصور، بوكس غرقان في الخور، ناس شرطة واقفين في نص الزلط بيمرروا، بلد غرقانة، زلط غرقان رسمي، بيوت قابلة لإنها تتكسر في أي لحظة في الولايات، زي دي في ولاية الجزيرة، زي دي في الولاية الشمالية، قابلة لإنها حلفة تحديدا. ما بتجي مطر، جات مطر حلفة. بنلقى هنا منظر بتاع شاحنة بتاعت وقود، زلط مهدوم، كلها مشاكل مشاكل. في فوتوغرافيين استغلوا الموضوع ده لنصور صور جميلة. نفق عفراء المطار يا جماعة، المطار الدولي بالشكل ده. هندا تعليقات الناس قالت شنو قدامكم؟ بنية تحتها عملوها. وين ناس الكفاءات؟ خليه ورونا كفاءاتهم. وين لجان المقاومة من الليس قال فضيحة حكومة غحت. جابر قال الخرطوم لا تستحق أن تكون عاصمة أصلا. الكلام الكثير ما منه فايدة يا صلاح. الناس تحاول تنجز. معليش يا الشعب السوداني، الخريف جا فجأة والله زي كل سنة. الليس رجع قال مدينة البندقية الخرطوم فرع السودان. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لاسكو قال يا حليل البشير ويجي يعرضوا لك بيت في كافور ب2 مليون. والله يا خسارة. قلنا مصارف ما في، خور ما في. وين الحكومة اللي بيتكلم عنها دي؟ وين؟ طبعا ما يغشونا، ما بنغش لهم تاني. اشتركوا في القناة يلا. تاني ما بنغشها.